صباح الخير أيها الأصدقاء. اليوم سوف نتعامل مع التاريخ، كيف إذا تم استحضار تاريخ عن طريق نص ونحن نريد أن نرجعه كخاصية تنسيق تاريخ. هذه هي الخلية التي تحتوي على تاريخ، لكن إكسل اعترف فيها كنص. مثل هذه الأمثلة تكون عن طريق أجهزة مراقبة الدوام أو أجهزة أخرى يتم استدراج بياناتها إلى الإكسل عن طريق ملفات نصية تكست، ويتم وضع نقطة بدال الخط المائل. الدالة الأولى، البرمجة الخاصة بالدالة الأولى تختلف عن الدالة الثانية. نلاحظ هنا النقطة تم استعارة بالخط المائل، أما هنا لا يوجد أبدا لا نقطة لا شقطة، فإذا هنا عالجنا الموضوع بطريقة أخرى. لنشرح الطريقة الأولى، أننا substitute هي عملية استبدال بين الخلية A1 النقطة يتم استبدالها بالخط المائل، وهنا يتم تحويلها إلى القيمة، فإذا استنتجنا وحصلنا على التاريخ. أما في المثال الثاني نحن نعرف أن جميع الأمثلة الأعوام سوف تأخذ 4 خانات، والشهر سوف يأخذ 2 واليوم سوف يأخذ 2 لأنه تم وضع 07. في هذه الحالة نقول date تحتوي على المجال الأول والمجال الثاني والمجال الثالث. نقول أننا من المجال الأول نأخذ A7، محتوياتنا موجودة في A7. نقول خذ من اليسار أول 4 محارف، فإذا حصلنا على السنة. أما هنا ونقول خذ من الوسط بعد 5 محارف خذ محرفين، فإذا حصلنا على الشهر. وفي الأخير نأخذ ونقول لهم من طرف اليمين من A7 خذ محرفين، فإذا حصلنا على اليوم. في هذه الحالة تم عن طريق الدالة date وضع الخط المائل وحصلنا على تنسيق التاريخ. من البرمجيات المهمة لنلاحظ الملف التنفيذي. هذا هو الملف التنفيذي. نلاحظ أننا عندما نضع هنا رقم 10 برمجيا تعمل، وهنا عندما نضع 2020 أيضا برمجيا تعمل. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة مفيدة لكل من يحب أن يطور نفسه في الإكسل والبرمجيات الخاصة بالإكسل. الحمد لله توصلنا إلى أكثر من 630 فيديو يعرض يوميا لكل المشتركين، التي تم الوصول إلى 790 مشترك على اليوتيوب، ويتم نشرها عن طريق الفيسبوك التي تحتوي على 5000 صديق، ويتم نشرها على اللينك الذي يحتوي على 1300 متابع وصديق. في النهاية أحببت أن أعود وأشرح ميزة اللغات الموجودة في الفيديو التي يتم نشره. عندما نتحكم بالإعدادات يتم اختيار اللغة المطلوبة لكي تظهر الترجمة، أو إذا أحببتم أن تختاروا إحدى اللغات الموجودة بالترجمة التلقائية وهي أكثر من 140 لغة. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة، بأمان الله.